Bonjour chers élèves, فيديو جديد pour les élèves ديال دوزيام اني كوليج. بما انه الامتحانات قربت ففضلت على انه نخدموا لي زيكزارسيس ديال لو سوتيان و ميم طون نخدموا فيهم ريفيزيون جينيرال شنو شفتوا في هاد الدوره. دونك اول حاجه خدمتو عليها هاد السنه هذه هي لا اون دان جورنال، اولا كنهضروا على لا بروميير باج اول صفحه اللي هي مهمه بزاف وهي اللي عطينا واحد الاهميه في الدرس باش تعرفوا شنو هما لي كومبوزون المكونات ديال لا اون. وبيان سور خدمت باول حاجه اللي هي لو بوندو هو اللي كيكون لنا لو غرو تيتر اللي كيكون لنا بيان سور اون دو لا باج، وكيكون لنا بيان سور لا مونشيت اللي كتعرفوا هو لو تيتر دو جورنال هو العنوان ديال الجريده. بحال مثلا تقدروا تلقاو ليكونوميست، حقائق مغربيه، لو فيغارو. دونك هادو لي تيتر اللي ممكن تلقاوهم لي جورنال، وكيكون حتى لو بري الثمن ديال الجريده والتاريخ ديال الاصدار، وزائد كيكون عندنا حتى لو نيميرو يعني كنقصدوا الرقم ديال العدد. اون بلوس كيكون عندنا بيان سور لا تريبون المنصه اللي كيكون كذلك عندنا فيها واحد لو غرو تيتر، واحد العنوان كبير اللي كيكون اتيرون، بحال باغ اكزومبل نقولوا بحال لو روتور دو كونفينمون، عوده الحجر الصحي، اولا باغ اكزومبل يكون عندنا على لا سيتوياسيون ايكونوميك الوضعيه الاقتصاديه في العالم. كيكون واحد المهم واحد لو تيتر اللي كي اتيري داك القارئ باش يشري عندنا لو جورنال. او بيان سور كتكون سو تريبون اللي هي كيكون عندنا تحت يعني au-dessus de la tribune كيكون عندنا فيها ان اديتوريال ولا لو ديبي ديال شي ارتيكل ولا شي الوستراسيون. ليديتوريال سبق لكم ديجا خدمتو. ليديتوريال كتكون هي الكلمه ديال رئيس التحرير اللي كتكون سوا غوميرسيومون شكر للقراء، اولا كيكون فيها واحد الموضوع اللي كيكون اور على المواضيع اللي كيناقشهم عندنا في لو جورنال. فوالا دونك بالنسبه لهاد لي زيكزارسيس اللي عندكم هنا عطينكم دي كومبوزون اخرين اللي سبق لكم ما شفتوهمش قبل، بحال لا كولون، لو شابو، لورس، و تيتراي و لا ليجوند. باغ اكزومبل هنا عندنا لا بروميير باج دان جورنال، بيان سور كنسميو اول صفحه في الجورنال لا اون. عندنا تكست كي كور كي بريسيد ان ارتيكل اون لو ريزومون. يعني شنو معنات واحد العنوان اللي كيكون قصير اللي كيكون كيسبق لنا واحد المقاله بشكل ملخص كنسميوه لو شابو. واحد لو تيتر كيكون عندنا بلو لارج اي لو بلو غرو على اون دان جورنال، يعني كيكون واحد العنوان اللي هو كبير وهو اللي كيكون مهم في لا اون دان جورنال سي لا مونشيت. عندنا لا ديفيزيون فيرتيكال، داك التقسيم اللي كيكون عندنا عمودي ديال لا باج دان جورنال كنسميوها هذيك فوالا داك التقسيم اللي كيكون عندنا كوم سا، دونك كنسميوها لا كولون. وعندنا فاش كيكون عندنا واحد المجموعه ديال لي تيتر ولا لي سو تيتر كنسميوهم لي تيتراي. وعندنا فاش كيعطينا معلومات على لا بوبليكاسيون دونك على الاصدار ايتو كتسمى عندنا لورس. وفاش كيكون عندنا واحد النص اللي هو قصير اللي كيكون مرافق بصوره او لا رسم كنسميوه لا ليجوند. هذا بخصوص لا اون دان جورنال. بالنسبه ليكزامان كيفاش كتحط لكم واحد لا اون، يعني كتحط لكم واحد الارتيكل دان جورنال يعني لا اون ديال الجورنال، وكيطلبوا منكم دي كيسيون بحال هكا كتحط لكم لا اون وكيعطوكم فوالا دونك كيعطوكم لي كومبوزون ديال لا اون وكيحاولوا يطلبوا منكم على انكم تخرجوا لينا كل كومبوزون كيسكو سا فيدير. دونك غادي تشوفوا معايا واحد ليكزامبل. فوالا كوم فو فوايي دونك هنا عندنا لي بارتي دان جورنال، هذا لا اون دان جورنال وعطيت هنا لا كومبوزيسيون. دونك هنا شنو مطلوب من ليليف؟ مطلوب منه على انه يحط ليا في هذيك لي باغ اللي كاينين هنا تحاولوا تحطوا ليا كل حاجه شنو هي. دونك هنا شنو عندنا هنا هذاك اللي قلنا لو غران تيتر شنو سميت هذا. دونك هذا ان اكزرسيس وميم طون تخدموه معايا اونصومبل، وان شاء الله في لا بروشين فيديو ندير لكم لا كوريكسيون ديال هاد ليكزرسيس. دونك كيف ما كتشوفوا تحاولوا عافاكم تحطوا لي في لي كومونتير لتحت كل واحد يحاول يحط ليا، يعني حاولوا ترقموا من واحد حتى لسات تعطوا لي هاد لي كومبوزون اللي عندنا هنا. دونك شنو هما لي كيسيون اللي ممكن ينطرحوا؟ دونك لا بروميير كيسيون كيل لو جون دو سو دوكيمون، شنو هو النوع ديال هاد الوثيقه؟ relever les différents composants de ce document، يعني تحاولوا تخرجوا ليا يعني مختلف المكونات اللي في هذا الدوكيمون، يعني هذوك لي باغ اللي عندنا فين كاين البوندو، فين كاين لا مونشيت، لو فونتر ايتترا ايتترا. كاين لا ديفيرونس انتر لا تريبون و لو فونتر، شنو الفرق بيناتهم؟ يعني غتعطيني التعريف تاع لا تريبون ولا التعريف ديال لو فونتر وبيان سور الموقع ديال كل واحد فيهم. Voilà, autre question maintenant, quelle est la position de ce tribune et les sujets qui traitent. Donc, فين كتموقع على ce tribune فين جا بالضبط، وكذلك شنو هو المواضيع اللي كيناقشهم عندنا les ce tribune.
D'accord, donc là on passe à la langue communication. Donc خدمتو زوج ديال لي كور في la communication اللي هو l'appréciation et le jugement et le critique. donc غنحاولوا نشرحوهم كل واحد فيهم على حده et on passe باش نخدموا على la nominalisation. donc pour le jugement يعني juger يعني كنعطيو واحد l'appréciation واحد التقدير سواء كيكون favorable ولا défavorable يعني على sur porter sur quelqu'un ou sur quelque chose يعني كنعطيو واحد الحكم على شي حاجه او لا شي شخص اما اللي كيكون فافورابل يعني ممدوح يعني المدح او لا ديفافورابل يعني اللي كيكون الذم او لا اللي كيكون عندنا فوالا الوصف اللي هو سلبي. بالنسبه لي جوجمون فافورابل دونك لي جوجمون فافورابل لاحظتوا هنا خدمنا بزاف ديال لي جوجمون فافورابل. دونك فوالا كيف ما كتشوفوا عندي هنايا بلوزيور زيكزامبل. باغ اكزومبل نقدروا نخدموا على لي فيرب مثلا جو فو فيليسيت جو فو ادمير فوالا. دونك انا بالنسبه لي يعني هنا بزاف ديال لي زيكزامبل كيف ما كتشوفوا يعني تقدروا ديروا واحد تسكرينيو هاد لي زيكزامبل لينا وتاخذوا اللي يعجبك فيهم. مي انا كنفضل على انكم تحفظوا لي واحد زوج ديال لي جوجمون فافورابل واحد جوجمون ديفافورابل كافيين بالنسبه لكم على انكم تخدموا بهم في لي زيكزامان ديالكم. باغ اكزومبل تقدروا تخدموا سورتو على لي زادجيكتيف بحال مثلا غادي تشوفوا معايا واحد المثال هنايا لتحت كيفاش كنخدموا هاد لي زيكزارسيس. دونك جو في اسايي. عندنا سيتوياسيون دو كومونيكاسيون سا فو دير وضعيه الخطاب. دائما كنجاوبوا على ثلاثه كي بارل افيك كي سور كوا شكون اللي كيهضر مع شكون وعلاش. عندنا سيتوياسيون دو كومونيكاسيون هنا عندنا ان سبيكتاتور اونشونتي بار لا هو كاليتي دان سبيكتاكل يعني واحد من الجمهور عجبو اونشونتي سا فو دير على انه الا ابريسي يعني واحد الجوجمون اللي هي فافورابل عجباتو واحد الحفله. دونك هنا كيحاول يعطينا صفه عليها شنو قال لو سبيكتاكل ايتي فورميدابل نو فيلم ا بوكو بلو. ça veut dire هنايا جمعنا زوج يعني formidable وما beaucoup plus. ça veut dire هادو بالضبط لا ضبطوها سي سوفيزون كافيه على اي سيتوياسيون دو كومونيكاسيون عطاوها لكم باش تحطوا على واحد الجوجمون اللي هي فافورابل. وهنا بالنسبه لاك دو بارول اللي هو الخطاب اللي هو داك الديالوغ اللي هو ديك الهضره اللي تقالت حيت كاين اللي كيجيب خطا منه كيشد هذه نفسها وكيحطها هنا وكيزيد عليها فورميدابل شي حاجه نو سي فو. هنا الحوار مثلا قلنا واحد الشخص عجباتني هاد الحفله رائعه كم انها يعني انها سهره رائعه. دونك هنا عوضناها بشنو لو سبيكتاكل ايتي فورميدابل فقط سي سوفيزون. دائما ما تنساوش فين ما كديروا صفه لادجيكتيف كتحاولوا توظفوا ليه لوكسيليير اتر لام بارفي. الا حفظتوا مثلا لو سبيكتاكل ايتي فورميدابل لو فيلم ايتي فورميدابل لو ليفر ايتي فورميدابل لا سيانس ايتي فورميدابل يعني شي غير بحال ضبطوا غير واحد الحاجه كافيه لكم ليكزامان لا اقل ولا اكثر. دونك بلا ما نكتب عليكم كاع لي زوطخ زيكزامبل تقدروا ديروا التسكرينيو هاد لاباج هادي وتشوفوا هاد لي زيكزامبل اون نو سي با تقدروا تلقاو شي اكزامبل فيهم في ليكزامان. فوالا ان اكزامبل اخر ان سبيكتاتور ابريسيي ان فيلم qu'il vient de voir. دونك هنا شنو درنا لو فيلم ايتي سوبر جي بوكو ايمي. دونك حتى هذا اكزامبل اللي تقدروا ديروا ليا باس بارتو لاي حاجه كتعبر لينا على واحد لو جوجمون اللي هي فافورابل ولا كتعبرنا على ابريسياسيون كتحطوا ايتي سوبر ايتي فورميدابل ايتي مانيفيك ولا جي بوكو ايمي ولا ساما بوكو بلو. دونك هاد ليكزامبل لا ضبطوهم هاد لي زيكسبرسيون ضبطوهم سي سوفيزون بالنسبه لكم. دابا غندوزو لا ديرنيير بارتي اللي هي اش اللي هي كريتيكي يعني النقد. لا بغينا ننتقدوا دابا بغينا نعطيو واحد الجوجمون اللي غادي تكون باغ اكزومبل défavorable. Voilà, donc c'est le fait de porter sur quelqu'un, sur quelque chose, un jugement défavorable ou sévère en faisant sortir les défauts, les erreurs. يعني كنحاولوا نخرجوا من واحد الشخص فقط لي ديفو ديالو الاخطاء ديالو باش كنتقدوه. هنا عندنا بزاف ديال لي زيكسبرسيون دونك نقدروا نلخصوهم باغ اكزومبل مثلا في كلمه ديال سي موفي. Voilà, on peut le dire quoi, c'est trop nul, ça ne m'a pas beaucoup plu, c'est pire. Donc بزاف ديال لي زيكزامبل تقدروا توظفوهم. تقدروا باغ اكزومبل تاخذوا غير هادو ça ne m'a pas plu tout à fait ولا je n'aime pas ما عجبتنيش c'était vraiment terrible ولا اسهل حاجه je n'aime pas باش تخرجوا من اوسع الابواب. شنو هما لي زيكزامبل اللي كيتحطوا لكم باغ اكزومبل هنايا في ليكزامان. دونك شوفوا معايا هنا جيسبر على انني ليماج تكون لكم شويه واضحه. Voilà, une dame dégoûtée par un plat refuse de manger. Je ne mangerai pas ce plat, il est dégueulasse. Ou la غادي تقول je n'aime pas ce plat, tout simplement.
فوالا دونك بالنسبه للدرس الان ديال لا نوميناليزاسيون دونك هو للاسف الدرس اللي هو ستاندار سافو ما عندوش واحد الريغل كي فيكس دونك يعتمد على التلاميذ واش عندكم ديجا واحد لو باجاج دونك بالنسبه باغ اكزومبل شنو كيعطيونا لي كيسيون ترانسفورمي لي فراس سي دوسو اون تيتر نومينو نحولوهم للجمل الاسميه دونك اول حاجه علاش كنقلبوا وي لو فيرب لي اوفريير لي باترون s'affrontent les ouvriers et les patrons donc هذا كله c'est un sujet suivi par quoi suivi par un verbe هذا هو le verbe affronter يعني مواجهه واجهه دونك هذا le verbe هو اللي انا غنحولو لجمله اسميه او للاسم اللي هو اش لافرونتمون بالنسبه للجمله الاسميه كتكون عندي من شقين كيكون عندي لو نون اي لو كومبليمون دو نون يعني بحال قلنا المبتدا والخبر باش كنربط انا بلو نون لو كومبليمون دو نون كنربطهم بدو ولا دو لا وكندير دي وقتاش كندير دي كنديرها الا كان عندي هذاك الاسم اللي غادي يكون لو كومبليمون ديالي اللي غيكمل لي هذا الفعل اللي رديناه اسم كان عندي في بلوريال سا فيدير سو تيرمين باغ اس ولا باغ اكس دونك انا في هذه الحاله غادي ندير اي ميمكنش غنقول لافرونتمون دو اوفري وحنا عندنا لي زوفري يعني بزاف ديال العمال دونك في هذه الحاله هنايا كنديروا دي دونك فوالا دونك هنايا عندنا بزاف ديال لي فراس كيف ما شفتوا الا بغيتو نعطيكم واحد لا ليست ديال لا نوميناليزاسيون ديال لي فيرب لي بوتيتر تقدروا تلقاوهم عندكم في ليكزامان سي با غراف انا غنوريها لكم باغ اكزومبل شوفوا معايا هنا لي باريير دواني اون تيتي سوبريمي فين هو لو فيرب هو سوبريم كي اللي غيغلط يقول لي واش اتر ولا افوار لا هذا نورمالمون غير لو فيرب هنا هاد لا فراس شويه مصرفه في لا فوا باسي نساوك ما قلت والو لو فيرب هنايا سوبريمي اش غتولي عندي لا سوبريسيون ديالاش غنرجع للاول لا سوبريسيون هذا عندي بلوريال لا سوبريسيون دي باريير دواني هنا عندنا دي كومبليس ont été arrêtés le verbe هو arrêté دونك غادي نقولوا l'arrêt ou bien l'arrestation des complices l'arrestation des complices بداك الكورسور ديال لا سوري ديالي عندي لو بروميير مينيستر partira demain pour Paris فين هو لو فيرب هو partira شنو هو الاسم ديالو لو ديبار الاول دو بروميير مينيستر لحقاش عندي سانغوليير واحد tous les magasins H&M vont fermer شنو هو لو فيرب هو fermer la fermeture des magasins parce que pluriel. La splendide villa de Premier ministre a été vendue. Fina le verbe vendu, le verbe vendre. Les rois, la vente de la splendide villa. Le Canada s'engage dans la lutte contre le terrorisme. Fina le verbe s'engage, le verbe s'engager. Yani l'engagement de quoi? L'engagement dans la lutte contre le terrorisme. Deux bâtiments ont été détruits au centre-ville. Le verbe wa détruit la destruction des bâtiments. Des centaines de personnes sont mortes ce week-end. Le verbe wa mourir, la mort des centaines de personnes. Voilà, donc voilà, c'est tout grosso modo. Donc, غادي تشوفوا معايا هنايا. Donc, بغيت نوريكم quelques exemples ديال la nominalisation. فوالا دونك هنايا كيف ما كتشوفوا عندي بلوزيور فيرب لان كيف ما قلت لكم درس قياسي للاسف ما عندناش فيه شي حيل بحال هنا عندنا جيري لا جيستيون écrire l'écriture participer la participation guérir la guérison acheter l'achat aimer l'amour danser la danse chanter le chant nominaliser la nominalisation vendre la vente craindre la crainte الخوف mentir كذبة le mensonge كذب fuir هربا la fuite vivre عاشا la vie هذا هو الفيرب وهذا هو le nom ديالو servir le service connaître عرفة la connaissance prendre la prise comprendre la compréhension disparaître la disparition transmettre la transmission naître la naissance mettre la mise soustraire la soustraction omettre l'omission permettre la permission, soumettre la soumission, entretenir l'entretien, intervenir l'intervention, attendre l'attente, recevoir la réception, sentir le sentiment, rechercher la recherche, croître la croissance, croire la croyance, conclure la conclusion, savoir le savoir, mourir la mort, devoir le devoir,
se rire, le rire, courir, la course, discourir, le discours, le parcours, partager, le partage, diviser, la division, collecter, la collection, informer, l'information, annoncer, l'annonce, circuler, la circulation, émettre, l'émission, gagner, le gain, élever, l'élevage, élire, l'élection, choisir, le choix, lancer, le lancement, voyager, le voyage, remarquer, la remarque, observer, l'observation, créer, la création, acquérir, l'acquisition, changer, le changement, appliquer, l'application, placer, le placement, exécuter, l'exécution, donner, le don, prier, la prière, soutenir, le soutien, aider, l'aide, résilier, la résiliation, financer, le financement, lire, la lecture, lutter, la lutte. Je sais que c'est beaucoup, mais على الأقل هنا حاولت نجمع لكم يعني شنو غنقول لكم لي فيرب لي بلوز اوتيليزي، افعال اكثر استعمالا، عرفت كثار وفريمون كثر عليكم على انكم تضبطوهم في واحد الوقت اللي هو وجيز. يعني ما كنقولش انكم تحفظوهم، غير حاولوا تخدموا فيهم بزاف ديال لي زيكزارسيس دو براتيك. اللي مهتم نقدر نحطهم لكم في الانستغرام، دونك ديجا غنحط لكم لو نون دو الانستغرام ديالي سي فوتيت انتريسي، نحط لكم فيهم التمارين اللي تخدموا تمارين بحال هذا الشكل هذا اللي وريتكم غير دابا. فوالا دونك لي زيكزارسيس كوم سا يعني اللي كديروا فيهم لا ترانسفورماسيون باش كتحولوا ليا من فراز فيربال لفراز نومينال وندير لكم فيهم لا كوريكسيون باش غير تعرفوا كيفاش تعاملوا. دائما ما تنساوش كناخذوا الفعل هو اللي كنحولوه لاسم، ودائما كنجمعوا بين الفعل وبين الاسم باش كنجمعوا بيناتهم. باغ اكزومبل هذه شوفوا اون كريي ان سوسيتي دو بروتيكسيون دي زانيمو، فينا هو عندنا الفعل هو كريي، هو اللي درناه في الاول هي اش لا كرياسيون. اشنو كريينا حنا شنو درنا؟ لقد بنينا مؤسسة أو لا جمعية ديال حماية الحيوانات، تأسيس جمعية الحيوانات، حماية الحيوانات. فوالا دونك هنايا درنا كرياسيون ديالاش دو كوا ديما كنجمعو حنا بديك دو الا كان عندنا سانغولي مفرد، اما كانت عندي كتسالي باس بلوريال غنقول دي لا كرياسيون دي. فوالا دونك دائما ما تنساوش كديروا داك الفعل كتحولوه لاسم كديروا موراه دو وموراها لو كومبليمون دو نو يعني المكمل ديال الاسم. Allez, d'accord, au revoir et je vous souhaite bonne chance.